افضل وصفه ارز تقدري ديريها، يجي مزربع على حبه وما يجيش كامل معجن والبنه مضمونه. وللوصفه نحتاجو دجاج حسب افراد العائلة، درت له ريشه رند، شوية فلفل حار، شوية دبشه وشوية طماطم مكعبات، زدت عليهم حوالي 3 سنات ثوم. اما التوابل تلقاوني كاتبتهم اسفل la vidéo. نحلحلهم بشوية زيت، ربع كاس ماء، نحركهم مليح مليح ونفرغهم على الدجاج تاعي. نتبل الدجاج تاعي ونديرو في اكياس الشواء، والاكياس راني درت زوج ماشي وحده لانه يتقطع. نزيد عليهم ملعقة صغيرة تاع سمن ولا زبدة وربع كاس ماء اخر، نسكرو ونثقبو مساك ولا اي حاجة، المهم اثقبوه. وفي نفس الوقت كنت شمخت زوج كيسان غير ربع تاع روز يكون فاير، غسلته مليح وشمخته، زدت عليه هذيك الطماطم والدبشه والفلفل اللي بقاو وتبلته هو كذلك. التوابل كالعادة تلقاوهم مكتوبين اسفل la vidéo. نتبل الروز تاعي مليح، نديرو كذلك في اكياس الشواء، وكما قلت لكم نديرو زوج اكياس. نلوح الدجاج تاعي هو الاول اللي يطيب، وما تنساوش البلاطو ديروا له الماء. بعد ما يطيب الدجاج تاعي نص طياب، نجي ندير للروز، ندير له ربع كيسان ماء، كل كاس بزوج كيسان ماء. الماء اللي درت فيه الروز كنت ذوبت فيه حبه جومبو. بعد ما يطيب الروز نفرغو في البلاطو هكذا، ونزيد نحط عليه الدجاج، نزيد عليه شوية من la sauce تاع الدجاج، ويكون طبقنا واجد. شوفوا جربوه وعلى بالي بلي تدعيولي، لانه صح من بين الوصفات اللي تستاهل التجربة.